لي شخصيا سعادة كبيرة، وقد تمكنا من إطلاق شراكة فعالة ومنتجة مع الجمعية المغربية لنقاد السينما. شراكة انطلقت منذ حوالي سنة ونصف، سنتين، وهي الآن تثمر وتنتج مثل هذه اللقاءات الدراسية، كتابات، وتنتج بروز وعي جديد. طيلة هذا المسار كانت الجمعية المغربية لنقاد السينما فاعل يواكب ينتج، وأنا شخصيا قرأت أو طلعت على جزء من الأعمال التي أصدرتها، كانت تحرص على مواكبة هذا المسار. وتنظيم هذا اللقاء الدراسي اليوم هو جزء من هذه المواكبة، هو جزء من السعي إلى الانخراط في تيار سينمائي عالمي يتجه إلى إعادة الاعتبار للقيم في الإبداع السينمائي، إعادة الاعتبار للإنسان في الإبداع السينمائي، وينتج بالتالي السينما تتفاعل مع المجتمع وتعكس قضاياه، وليس بالضرورة كما يقول البعض سينما تجارية. أعتقد أن هنالك حاجة إلى تطوير الفعل النقدي السينمائي، باعتبار أن النقد يمثل ضمير للمجتمع. من الناحية السينمائية، الناقد السينمائي هو ضمير للمجتمع، فاعل أساسي في تطوير الصناعة السينمائية، عنصر أساسي في جعل الفعل السينمائي مرتبط بقضايا المجتمع، مستند على إعادة الاعتبار للإنسان وللقيم وللعملية الإبداعية ولقيم الحرية، وكذلك القيم التي تعكس تعددية المجتمع وغناه الحضاري. من ناحية أخرى، الآن الشراكة القائمة بين وزارة الاتصال والمعهد العالي للمهن السمعية البصرية والسينما وكذلك الجمعية المغربية لنقاد السينما تشكل إطار لتعاون وثيق لمصلحة النهوض بالسينما المغربية. مدير المعهد العالي للمهن السمعي البصري والسينما، السادة المديرين والمديرات وأطر وزارة الاتصال، السادة رؤساء الغرف المهنية، السيدات والسادة ضيوفنا الكرام من ممثلي وسائل الإعلام والنقاد ومحبي السينما والثقافة السينمائية. بطبيعة الحال أبنائي وبناتي الطالبات من المعهد، باسم الجمعية المغربية لنقاد السينما أرحب بكم جميعا في هذا اللقاء الجميل الذي يندرج ضمن الأنشطة التي ننظمها هذه السنة بمناسبة الذكرى 20 لتأسيس الجمعية. 20 سنة عندما نسترجع ما قمنا به وما أنجزناه خلال هذه المدة، بالرغم من قلة الإمكانيات وقلة العنصر البشري، لا يجمعها إلا اللسان كما يقول المثل الشعبي. أنجزنا أشياء كثيرة وجميلة ومفيدة للسينما في المغرب وللنقد السينمائي وللثقافة السينمائية. عقدنا 11 دورة من لقاء سينمائيون ونقاد مع أغلب المخرجين المغاربة، 5 دورات في ورزازات، 5 دورات في طنجة، ودورة واحدة في تطوان. تمخضت عن هذه الدورات لقاءات للمكاشفة وتعميق النظر في المتن السينمائي المغربي، كما تمخضت عن إصدار 8 كتب موجودة الآن في المكتبات يمكن الرجوع إليها. عقدنا ندوات كبيرة جدا مع 8 كليات ومؤسسات للتعليم العالي، ولنا اتصالات وروابط هامة مع 6 مهرجانات سينمائية، أهمها المهرجان الوطني للفيلم، حيث كرسنا جائزة النقد التي غيرت في الدورة الأخيرة سلسلتها 11.
اشتغلنا مع 5 وزراء للاتصال، بنينا معهم علاقات وطيدة توجت باتفاقية الشراكة التي أمضيناها مع الأستاذ مصطفى الخلفي نهاية سنة 2013، والتي بموجبها نصدر الآن المجلة المغربية للأبحاث السينمائية التي سيصدر العدد الرابع منها خلال الأيام القادمة، وهي المجلة التي سمحت للنقاد المغاربة وكذا النقاد في الوطن العربي وفي أوروبا بإسهاماتهم النقدية وفق محاور وملفات مضبوطة. بموجب الاتفاقية كذلك ننظم ندوة وطنية كل سنة ونصدر 3 كتب. اشتغلنا مع 3 مديري المركز السينمائي المغربي منذ سهيل البركة، فنور الدين الصايل، وأخيرا مع صارم الحق الفاسي الفهري الذي سيلتحق بنا بعد قليل. أصدرنا في إطار الشراكة مع المركز السينمائي المغربي 11 عددا من مجلة سينما، وحققنا بعض الندوات أهمها ندوة المشروع السينمائي المغربي أسئلة الكم وأسئلة الجودة بالخزانة السينمائية بالرباط. وإذا كانت علاقتنا خلال هذه المدة قد عرفت مدا وزجرا مع المركز السينمائي المغربي، إلا أنها ظلت دائما في مستوى الاحترام المتبادل. ونسعى الآن مع المدير الجديد للمركز السينمائي المغربي إلى خلق علاقة جديدة تتمثل في تحقيق مشاريع تخص السينما بصفة عامة والثقافة السينمائية بصفة خاصة. لقد استطاعت الجمعية خلال هذه المدة أن تفرض وجودها على الساحة العربية بحضورها في مشروع تأسيس اتحاد نقاد العرب، وبتواجدنا في الفيدرالية الإفريقية للنقد السينمائي التي نسعى إلى عقد مؤتمرها بالمغرب في شهر أكتوبر القادم. إلا أن أهم إنجاز حققناه هو حصولنا على عضوية الفيدرالية الدولية للصحافة والنقد السينمائيين في السنة الماضية. هذا أهم ما حققناه خلال 20 سنة، وستجدونه بالتفصيل في الورقة التي بين أيديكم. بالنسبة لي هذه اللقاءات هي كذلك ربط الصلة بين الطلبة وبين الإطار النظري في التكوين وكذلك الفعل السينمائي من خلال ماشي الممارسين المهنيين، لأن الممارسين موجودين في المعهد، ولكن من خلال اللي كيستهلكوا الفيلم في نهاية المطاف هما النقاد كجمهور، ولكن كاين ربط الفعل. المرآة ديال السينما بشكل عام السينما المغربية كيف قالوا الخولات اللي سبقتني، هي أنها مرآة السينما تمر عبر النقد، وإذا كان النقد مساهم راه كيساهم بشكل إيجابي في دفع السينما إلى الأمام أو في تخلفها لأنه نقد متخلف. وبالتالي كيف قال سعد خلال 20 سنة بفعل وفضل النقاد، رغم أنهم كانوا ينعتون دائما بنعوت أنهم واش إذا قالت على شي حاجة يزيد مور الكاميرا. إذا هذا النقاش هو صحي، الحمد لله أنه استطاعوا واحد الجيل من النقاد الصمود أمام هذا النقاش، والحمد لله أنه أصبحوا على الأقل كيساهموا وكيجمعوا شتات الثقافة السينمائية المغربية من خلال كتابات، من خلال كذلك المساهمة في تأثير السينما على الأقل ما يقع خارج الحدود، كيجيبوه وكيقولوا بأنه السينما هذا التصور بها. ما يمكن أن يقال عن 20 سنة من الممارسة النقدية السينمائية في المغرب. إن دلت على شيء فإنما تدل أولا على التداوم والمثابرة في حقل تتبعه تعدد التجارب على مستوى الكتابة النقدية من جهة، ثم تعدد التجارب والتوجهات فيما يخص الأفلام القابلة للنقد السينمائي. ثانيا، العلاقة بين الطرفين أي النقد السينمائي والأفلام وخاصة الأفلام المغربية مرت من عدة مراحل منذ أكثر من 30 سنة. طبعت في السنوات السبعينيات والثمانينيات بنوع من التآزر والمساندة من طرف النقاد المغاربة للأفلام، بالخصوص الأفلام المغربية، ثم مرت في
التسعينيات بمرحلة طبعها نوع من الصراعات الفكرية والصراعات الأدبية حول مآل السينما المغربية والتوجه الذي كان يلزم عليها أن تأخذه في نطاق التفتح على الجمهور الذي عرفته الأفلام المغربية في السنوات التسعينيات. وتلتهم فترة ذلك في الألفية الجديدة غلب عليها النفور الذي تبرر بتقلص الكثير من المقالات النقدية التحليلية الجادة. يلاحظ منذ بضع سنوات انتعاش جديد للممارسة النقدية السينمائية بموازاة مع انتعاش الجمعية المغربية لنقاد السينما بنفسها التي يرجع لها الفضل في جمع ثلة جديدة من نقاد السينمائيين، كما يرجع لها الفضل في إحياء المجلة المغربية للأبحاث السينمائية. إن العلاقة بين النقد والأفلام اللذان لهما آثار ومصالح مشتركة نظرا لتغذية بعضهما البعض. لابد أن تفتح أبواب نقاشات متداولة بين المخرجين، بين الكتاب، بين كتاب السيناريوهات من جهة والنقاد السينمائيين من جهة أخرى. كما أعتقد أنه يجب فتح أبواب أخرى من النقاشات مع الفاعلين أيضا التقنيين في الميدان السينمائي من مديري التصوير، مهندسي الصوت، الموسيقيين، مصممي الديكورات والملابس، لكي يتمكن القارئ من الاطلاع على الأدوار التي تلعبها هذه المكونات في صناعة الأفلام والتي يغفل عنها في مجمل التحاليل والمقالات. إننا في اتحاد المخرجين المؤلفين المغاربة إذ نتمم هذا النقاش المتداول نجدد استعدادنا لبلورته والعمل على ربط خط مستمر بين الفاعلين في الحقل السينمائي والنقاد الجادين. نقول دائما ان اي سينمائي هو محتاج للنقد، ولكن واحد النقد بناء، لان تنكشف له واحد المقالات تتكلم على سيدي هي واحد المرة شفت نقاد ما شافش الفيلم ولكن عنده واحد المقال كاتب واحد المقال ديال الصفحات على الشاشة ما شافش الفيلم انا كان الان المطلوب هو ان يكون واحد يعني نقد فعلا محتاجين ليه، لانه ما يمكنش نديروا فيلم ونبقاو مستمرين الا ما كان شي واحد تفاعل مع هل هناك نقاد عظام؟ هناك سيئون، سي محمد التازية تكلم على القضية تاع الرحمن، هناك الجديدون ولكن الكبار لا أظن. أنا لا أتصور أن الناقد يقدر ينظر للحديث عن السينما وهو لا يعرف كيف تنفذ المشاهد، مش على المستوى الاحترافي جماليا، ليه عمق المجال إلى آخره، الإطار ده بيعمل إيه في الدماغ، يعني بيعمل إيه في الصورة. إحنا بنتعامل مع الصورة في تاريخ الحركة النقدية والسينمائية أيضا على إن الصورة في علاقتها بالتصور، يعني إحنا بنتعامل مع صور العالم من خلال تصوراتنا، لكن ليس الصورة في حد ذاتها. يعني ده النقاد يتكلموا عن ملخص الفيلم ويضيف لي بعدين في الاخر قد كان المخرج باستخدام ادواته اللي هي ما تعرفش، او انه كانت اللغه السينمائيه اللي عنده بارعه جدا، طبعا البارعه دي برضه مش اتصور، وكان مهندس الديكور يعني حس تشكيلي او اي كلام من ده، والممثله والممثل متفوقين على نفسهم، وراح قفل المقاله بجمل انشائيه عظيمه جدا وانتهى، وحتى فهم حاجه غير. وانا رايي ان دي نوع من السينما اللي افرزت هذا النقد هي سينما رديئه، لانه لما تقدر تلاقي رايي الشخصي الفيلم اللي تقدر تلخصه. كان في زمان عندنا في الاذاعه المصريه برنامج اسمه من الشاشه الى الميكروفون، ينقل بالصوت ما يحدث على الشاشه. النقاد كانوا بيعملوا كده، يعني ينقل بالكتابه ما يحدث على الشاشه. اذا قدرت انت تلخص فيلم
هذا الفيلم لا يعول عليه. في المدرسة البنيوية اللي بتبحث في بنية الفيلم نفسه، في مدرسة التفكيكية اللي بتفكك النص، في مدرسة ثالثة رابعة اللي هي السيميولوجيا اللي بتتعامل مع الدلالات. يعني مدارس كثيرة، كل مدرسة بتتكلم عن أحد جوانب النص، لكن مفيش منهج كامل بيضم المناهج دي كلها مع بعضها. في مصر النقد، لا كان في تاريخ للنقد الأدبي والمسرحي في مصر، قواعد الدراما وأرسطو كل الكلام ده. فكل نقاد السينما مفيش فيهم معظمهم، لا أعتقد إن حد درس السينما بشكل منهجي أو دخل معهد أو درس. كلهم معظمهم صحفيين، وعلى رأسهم لعبوا دور مهم جدا في تأسيس ثقافة نوعا ما من الثقافة السينمائية. إنما كناقد كلهم خارجين من معطف الأدب والمسرح، وبالتالي الحديث عن كل حديثهم يعني أعمق ما يقال عن تحليل الفيلم، إنه يحلله من زاوية الدراما، الشخصية وأبعادها والسرد الزمان المكان، المهم القواعد الأرسطية للدراما، وحتى الخروج على القواعد الأرسطية في المدارس الحديثة. يعني كان في إسهام رواد للنقد الأدبي والمسرحي. أفضل نقادنا غير الصحفيين اللي هم بيتعاملوا مع السينما باعتبارها عمل درامي،